السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة يا ربي امين. مع فيديو جديد اليوم ان شاء الله. جاني واحد ال commande ولا بديت واحد ال commande ان شاء الله باذن الله. نتمنى ربي ييسر الامور ليلي والجميع المسلمين، واللي تيدير ال commande مدارو تنقول له الله يوفقك لطريق الخير. وشكرا لكم اخواتي الله يخطيكم علينا. اختكم هاد النهار هذا بدات هاد ال commande هذا، بديتو غير من الدار والحمد لله. يسر فيه ربي الامور، وتنتمنىكم تشجعوني باش نزيد نستمر ان شاء الله. عندي هنايا ميني حريشات، وعندي هنايا هاد المخمرات اللي تيجيو الصراحة فنين. اللهم لك الحمد، نال الاعجاب الناس، وحضرت الكمية اللي هي كبيرة الحمد لله، وكل شيء تبع لي. وتترجى منكم نتوما تشجعوني ويجيك وتقولوا لي الراي ديالكم في هذا في التعاليق، واش نستمر ولا نحبس ولا. المهم اخوتي العزاز، نتمنى منكم نتوما راكم دابا العائلة ديالنا، نتوما شحال من حاجة خصنا نتشاوروا معكم فيها. وهذه هي اختكم منى اللي عندها الداخل عندها على برا، ما تنعرفش نخبع، والله يخليني في الصباغه ديالي، والله يخليني اللي عندي على الداخل عندي على برا، والله ما نخبع منكم والو يا المتتبعين العزاز. المهم هنايا ندوزو الطريقة ديال التحضير، وبسم الله على بركة الله. هنايا ما ديوش عليا، هنايا خرجت الطبلة، هذيك الطبلة الكبيرة اللي كانت عندي خرجتها للسطح وقلت نخدم عليها، لان راكم عارفين الملاوي ولا المخمر خصو شي حاجة واسعة. مع ديك ال potager اللي عندي جا حدبان ما كما تيساعدنيش. هنايا انا يسحب لي الكاميرا، يسحب لي انا راني تنبين حدا الكاميرا، ولكن السيبوره كنت حطاها بعيدة شي شوية على داك الشيء. بالكم التصوير هنايا مخربق ومع الشعاع كان في السطح. المهم اخوتي قبلوا مني وصافي هادشي. هنايا غادي ندير انا غادي نعجن هادشي كلشي في العجانه. درت هنايا 3 ديال الزلايف ديال الفينو، ودرت درت 4 ديال الزلايف ديال الفرص، يعني انا استعملت الكمية اللي هي كبيرة. ضفت هنايا معلقه ديال الملحة صغيرة، وضفت معلقه ديال العسل، وضفت الخماره. العسل الدور ديالو تعطينا القرمشه لهاد المخمرات، ولا وتعطينا اللون اللي هو زوين. ما عندكمش ما عندكمش العسل تضيفوا السكر سنيده عفوا. المهم ضفت هنايا الخماره، وغادي نضيف هنايا الخميره ديال الخبز، وضفت هنايا الماء يكون سخون، يعني هذا المخمر ماشي ملاوي صافي. هنايا عبيت العجينة ديالي عجنتها في العجانه، انني ما نقدرش نعجن بيدي، يدي عيان شي شوية. عجنت هنايا في العجانه. هنايا كما تتشوفوا معايا تنفرغ العجينة مع هاد المول هذا ديال العجانه، وغادي نديها ونجيبها شي شوية، وغادي نبدا نقطع القطاعات اللي هما صغار. المهم كما قلت لكم انا هنايا الكاميرا جاتني شوية، واخا زعما السطح مضاوي الضو زعما في السطح، زعما مني للسطح الضو مضاوي وهكاك، مع ديك الشعاع جا شوية الدنيا مظلمة. المهم راني دابا عرفت الحكار ديال التصوير هذا النهار هذا، مرة جاية نرد البال صافي. هنايا غادي نبدا نقطع، واخا انا يدي كبيرة الصراحة قطعتهم كبارين شي شوية. وما نقول لكم حتى الثمن البيع باش خرجتهم ان شاء الله. صافي غادي نقطعهم على الشكل هذا، وغادي نخلي العجينة نخليها ترتاح هكا شي شوية. غادي نبدا نطلق يعني عادي. هنايا ذوبت الزبدة عندي دايبه، وشوية ديال الزيت ترش في الاول الزيت، ومن الداخل تندير شوية ديال الزبدة وشوية ديال الفينو غير شيشة صافي. هنايا تنبدا نمشي على الطريقة هذه، غادي ندير شوية ديال الزبدة وغادي نضيف عليها شوية ديال الفينو ولا ديال السميده اللي كان عندكم هذا متواجد. صافي هنايا غادي نبدا نمشي كما تتشوفوا معايا. غادي ندير يعني ملويه عادية، غادي نتنيها عادية، ومن بعد غادي ندير لها بالطول وغادي نبدا نلوي فيها. نتوما غادي تشوفوا يعني الفيديو راه واضح. تنتمنى منكم تشجعوني، يعني صعيب الحال، الصراحة صعيبة الحال باش تبدا كتخدم وما عندكش راس المال وما عندك والو. ولكن الحمد لله، مور الضيق غير الفرج. الواحد خصو يصبر وخصو يكثر في الحمد. خصنا غير الصحيحة ديالنا ما يكون فيها والو، والتباقي ربي تيسهل فيه. صافي، هنا كما تتشوفوا معايا تنبدا نلف ويدي ماشي مزيره، يعني اليد ديالكم تكون مرخوفه. تنبدا ندير على هاد الطريقة هذه وتنبدا نكمل. هنا في هذه اللحظة هذه غادي نبان لكم طلقت الملويه وبديت تندوي مع جارتي هذه اللي ساكنة معايا. طلعات لعندي وهي هذيك جبرتي مسكينه حاطه معايا، عارفه اللي كاين. قالت لي: واش بديتي؟ وقلت لها: بديت، على الله، في يد الله، يا ربحه يا ما كايناش الربحه. ولكن الحمد لله، تنشكر الدراري ديال باب الخوخه، تنقول لهم شكرا، تا هما تيتفرجوا فينا، اللهم لك الحمد. كاينين الامهات هنايا في الباب الخوخه، وكاينين زعما الاخوات اللي كيتفرجوا فيا وعندهم هكا رجالهم بياعه وشريه على برا، وخداو من عندي المخمر وعجبهم المخمر، اللهم لك الحمد. تنقول لهم شكرا لكم، لله يخطيكم. تا انا راني في حالي، هما خوتي وانا ختم، الحمد لله. وفيما مشى عبد الله يجبر الله، هادشي اللي كاين، الحمد لله. انا تا انا واحد الانسانة بلا ما نشكركم راسي، يعني داخله في سوق راسي، ما كنجبد حد، ما كان تنبغي انا حدوديه بزاف، ما عنديش مع شي حاجة فيها التخربيق، واللي عندي لداخل عندي على برا، وما عمركم ما تحصلوا مني كذوب. والله اخوتي، الحاجة اللي عندي عندي، وما عنديش راها ما عنديش. تنتمنى منكم غير التشجيعات ديالكم، الله يرحمكم بها الوالدين، باش هاد قناة ام اكرم ولا خوتكم معنا تزيد لقدام، واخا ندير بزاف ديال الحويجات. الله يجازيكم بالخير، لان التفاعل في القناة ديالي راه ما كاينش نهائيا، ولكن الحمد لله، الحمد لله. وتنشكر هاد الجاره هذه مسكينه، مع عارفه يدي مريض، والله العظيم الا جلست مسكينه وصوبات معايا، تنقول لها شكرا، تنقول لها الله يرحم لك الوالدين وشكرا بزاف. صافي، هنايا كما شفتوا معايا بديت الكميه، خليتها رتحت شي شويش وبديت هنايا تنطيب. هانتوما كما تشوفوا هنايا في هذه اللحظة راها جارتي مسكينه راها جالسة كتعاونني، قالت لي: يدك مريض نتينا. هي خليتها تتكمل لي العجينة اللي مازال، وانا بديت هنايا تنطيب. هانتوما هنايا بديت بالطياب، وهاد المقله اللي تدهوز تبارك الله، تدهوز كمية كبيره، تدهوز هكا ثلاثة ولا اربعه. هنايا غادي ندوز نحضر معكم هاد ميني حريشات. هاد ميني حريشات جاو الصراحة زوينين وجاو فتيين. درت هنا عندي هنايا كيلو ديال السميده، وضفت هنايا كاس ديال الزيت عفوا، واحد معلقه ديال السكر سنيده والملحه، وبسبست مزيان ديك السميده، دخلت فيها ديك الزيت، ضروري تدخلوا فيها الزيت، وواحد الخماره ضروري تدخلوا فيها الزيت وهذه الخماره. ومن بعد عاد غادي نضيفوا الخميره هذه المعجونه ولا خميره ديال الخبز، وغادي نضيفوا الماء يكون دافي. صافي، غادي نخلط هاد الحريشه على هذا الشكل هذا، وغادي نخليها ترتاح شي شويه، عاد نبدا نشكل فيها. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي. المهم قبلوا صافي عليا هذا المونتاج، والله العظيم الا شوية عيانه وماشية هذيك، راكم عارفين الواحد ملي تيكون ماشي والك، والله الا تندير المونتاج وانا يلا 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 تنكابر. المهم نتمنى منكم التفاعل وصافي، الله يرحمكم بها الوالدين. صافي، هنايا كما تتشوفوا معايا هادو الحريشات ديالنا بعد ما اختمروا خليتهم تطلعوا، غادي نجيب المقله وغادي ندهنها بشوية ديال الزبدة او شوية ديال الزيت. هنايا المقله ديالكم ضروري تكون باردة. صافي، وغادي نجيب، انا جبت هاد الاطار هذا تندير به هاد الميني حريشات، في التالي حيدته، وغادي نستعمل غير الغطايه هذيك ديال الشكلاط. هانتوما غادي تشوفوها، يعني جاني هذا الاطار تيدير هكا، ما عجبنيش، ماشي ما تيجيش هكا الحريشه هكا مدوره، وقلت ندير غير في سميتو عليها، غير في العلبة ديال، غير في الغطا ديال ال confiture ولا ديال الشكلاط، تتجيبيها هكا زوينة بزاف. صافي، هنا كما تتشوفوا. صافي هنايا تا تندير الكمية كاملة، عاد تنمشي نشعل على المقله، ونفس الطريقة عاوتاني غنبقى ندير صافي حتى نكمل هاد الحريشات هادو. وهاد الحريشات الصراحة جاو زوينين، تيجيو فتيين وتيجيو لذاذين بزاف، غير جربوهم. انا حيدت هذيك وجبت هذه جاتني حسن من ديك الاطار هذاك. صافي هنا غادي نبدا كما تشوفوا تنهز واحد شوية وتنديرها في السميده في الاول، تنبدا نعاوط من الجنيبات. صافي هنا راني شعلت البوطه، غادي نبدا نقلبهم غير بشوية، يعني ما خصهمش هما العافية تكون مجهده باش ما يجوش من الداخل ملبزين، خص العافية تكون مهيله. صافي وتنبدا نقلب غير بشوية. صافي تنستمر على هذه الكمية هذه وندوزو الشكل النهائي ان شاء الله. ها نتوما اخوتي كما تتشوفوا معاي. صافي هنايا غادي نبدا نكمل نستمر على هاد الطريقة، وغادي ندوزو نشوفو الشكل النهائي ديالهم. هانتوما شحال طيبت الكمية هذه. وصافي هنايا كنت ساليت ميني حريشات وساليت هذا المخمر. هذا البلاطو الاول الصراحة كنت خرجته، كنت بعته، يلاه بديت تبارك الله بديت نطيب، خرجت البلاطو الاول. هذا البلاطو الثاني هو اللي بقى لي صورت به الشكل النهائي. صافي هاد ميني حريشات عاوتاني حتى هما خرجتهم. بالنسبة للثمن ميني حريشات خرجتهم درهم الوحدة، وبالنسبة لهذه اللي سميتو عليها هادو الملاوي ولا المخمر غير سمحوا لي والله، المخمر خرجته ب2 دراهم. واللي بغى شي حاجة مرحبا به والف مرحبا. اللي بغى المخمر، بغيتو ميني حريشات، بغيتو جميع الوصفات، بغيتو كسكسو طايب، بغيتو الدجاج محمر، بغيتو الدجاج اويلي اللحم بالتفايه، بغيتو الرفيسه، مرحبا والف مرحبا. تخليوا لي تعليق ولا نحط لكم النمرة ديالي، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا. غير نفاس، يعني نفاس ما يمكنليش نخرج شي حاجة من غير الناس تفاس. وشكرا لكم اخواتي، الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله، والسلام.